وانا عايش بلبنان، وفي اشياء ما بتصير باي بلد تاني. مثلا بتروح تتزلج وبعدين بتروح على البحر بنفس النهار، ولما تمرض شوي ما في دواء، بس في 7 Up. خد اشرب 7 Up يا امي بتصح. لشو بدي اخد 7 Up كأمي؟ واذا حدا قال لك 5 دقايق وبكون عندك، كذاب، اوعى تصدقه، بيكون بعده بالتخت نايم. ولما يجي الوقت وتقول bye على التليفون، هيدا بيصير. يلا، بدك شي؟ لا، سلامتك. يلا bye. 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 يا خيي خلص. واخر شي بتطلع لبرا وبتشوف جارك الختيار على البلكون عم يتطلع. وكرمال تكمل، بتكون ماشي وفجأة بتشوف ورقة نعوة. يا خيي الله يرحمه، بس ليش حاطينه حد زبالة؟ هيدي اغرب اشياء بس بتصير بلبنان. الكهرباء بلبنان مش طبيعيه. مره كنت قاعد بالصالون مبسوط عم قلب على التليفون، شوي بتك الكهرباء لانه حضرة امي قررت تدور الهوفر. يا نيشان، انزل على اوضة الكهرباء وحول. شو؟ اوضة الكهرباء؟ يا امي اوضة الكهرباء كلها عتم تحت. خد هيدا وانزل خلصني. فانا واقف على الباب عم بطلع على الدرج تحت وببلش شوف الشياطين كلها. يا الله، صار لي سنين مش نازل لهون. وين معقول يكون ال disjoncteur تبعنا؟ شو هي؟ اكيد هيدا مشي. يا خيي خلص. يا نيشان يلا، وين صرت؟ خليني انزل انا. يا نيشان. هربت من اوضة الكهرباء عايش وبدي روق راسي، فقررت روح سوق، وكانت اكبر غلطة. هلا طلعت بالسيارة وبعد 10 دقايق بلشت شوف المصايب كلها. كنت عم سوق وشفت واحد حاطط براد على سقف سيارته. لا والاحلى واحد على الموتوسيكل وحاطط عائلته الخمسة وراه. يا خيي كيف سايعين؟ بس بعدين شفت حاجز وانا ما معي دفتر سواقة. مرحبا. وراق السيارة يلا. ما معي اياهم. طب دفتر السواقة؟ كمان ما معي اياه. طب شو معك يا خيي؟ ماشي. ايه، صف على اليمين. لا. لا ياخذ. من هالغلطة شوفوا وين صرنا. معلم. يا خيي طلعنا، عن جد ما عملت شي غلط. كمشوك بلا دفتر سواقة، كنت مفكر رح يصير؟ لك وحياة شواربك معي دفتر سواقة. يخرب بيتك. ولما ظهرت احترت شو كان بدي اعمل. رجعت نطيت بالسيارة مبسوط. كل العالم بتعلم من غلطها الا انا. بس انا وعم سوق كل العالم كانت عم تزمر. هلا بلبنان الزمير هو نوع من اللغة، يعني ببلاد برا اذا بتزمر بتاكل زبط لانك عم تزعج الطبيعة، بس هون بلبنان لك يلا زيح يا زلمة. إيه شو بدك يعني عربش على العالم؟ شو شايفني راكب تريلا؟ يعني مثل ما قلت لكم قوانين الطريق بلبنان اختيارية. فمرة كنت عم سوق مثل الاخوت على الطريق وماشي 140 كيلومتر بالساعة. إيه. إيه. أنا وين؟ مرحبا، شو هالمحل هيدا؟ اهلا نيشان، كنا ناطرينك بس شكله اجى وقتك بكير. شو؟ أنا وين يا خيي؟ عبواب الجنة، حضرتك متت. شو؟ كيف متت؟ ما مش شايف كيف بتسوق مثل الاخوت على الطريق؟ طب هلا شو؟ خلينا نطلع على ملفك. كنت طاير على الاوتوستراد بتزمر على الختيارية وسرقت قداحة صاحبك. يا خيي كلها قداحة. ما فينا نفوتك على الجنة بعد. شو؟ لازم تتعلم الصبر. الصبر؟ فيي اتعلم الصبر، بس بعتني عاجقة السير بلبنان وبتعلمها. لا لا، الزحمة كتير هينة إلك، حضرتك تنبسط بالكوارث. رح نبعتك على محل صمت، محل لتتأدب. محل اتأدب؟ ليش لوين بعتنا يا خيي؟ Bye bye. شو؟ وهيك بنكون وصلنا على الصين. ايه ليك، بدي ارجع على لبنان. شو؟ يعني ما بعرف شو كنت بستنظر من هالمحل. بعد ما هربت من الصين طلع عبالي احتفل، فرحت على club ببيروت وانا واقف بالزيح بشوف ال security عم بشوف الهوية. عادة هيدي منا مشكلة، بس لانه انا عمري 17 كانت الدخولية لازم يكون عمرك 21 سنة، بس انا لبناني ما بشوف قوانين. هاي بدي طولي لواحد. فرجيني هويتك. تفضل. حبيبي انت خلقان بال 2008، روح على البيت حضر كرتون. بس عندي شوارب. يلا مين تاني؟ ما كنت رح استسلم. بلبنان ما ضروري يكون عمرك 21 سنة، لازم يكون معك اورا. مرحبا، بدي طاولة لواحد، واذا عندك VIP اعطيني. فرجيني الهوية استاذ. ايه بس دقيقة. ايه الو جنرال، قلة للوزير يحجز الهليكوبتر، بدي فوت على ال club هلا. يلا حبيبي فوتني، طولت ناطره. الهوية. حبيبي بتعرف مين بيي؟ مين بيك؟ صاحب هال club. ايه صح مثل ما سمعت. روق دقيقة. ايه الو مدير، في حدا اجى عم بيقول انه انت بيي وما بعرف شو، اذا بتريد تعال. ايه ايه يلا ناطرك. شو في يا زياد؟ تفضل هيدا ابنك؟ زياد مين هي؟ ما بعرف منو ابنك؟ لا يا خيي، من وين لوين ابني؟ لك حبيبي فيلم من هون قبل ما دق للدرك. okay. طيب بما انه هيدا كمان ما زبط، صار الوقت للخيار الثاني. Hello my friend, I am from New York City, America. I love tabula. Who is your president? مايكل جوردن. اها، show me your ID حبيبي. No habla عربي. ¿Quieres jugar a ese juego? Je parle français. Oh oui, moi aussi. يلا rentre à la maison et enlève ce chapeau. خلاص بقي الحل الوحيد لازم نعمله. مرحبا، كيفك؟ أنا ولا مرة جاي لهون بحياتي كلها، أنا إنسان جديد كليا أكيد. عن جد؟ هيدي الخطة تبعك هلا بلاستيك؟ ما بعرف حدا اسمه نيشان، أنا اسمي ريكاردو من فنزويلا. إيه فنزويلا. عن جد؟ اسمك مثل اسمي وبتحكي لبناني أحسن مني؟ ريكاردو، قادر شوف وجهك تحت ال mask. لا لا هيدا منه mask. طيب فرجيني الهوية تبعك يا شاطر. ايه يلا. 2008؟ ايه 2008 احلى ايام. حبيبي صباطي اكبر منك. بس عمري 31 سنة. صح، وانا عمري 10 سنين. يلا فل على البيت قبل ما كبك من هون. okay. انا وراجع على البيت بدق لي صاحبي. الو معلم، حضر حالك جايين ناخدك. ايه يلا. بعد ما طلعت معهم، لوين رايحين؟ على المول. وانا هون مبسوط ومحمس وماني عارف شو كان رح يجيني بالمول. هلا وصلنا وكان في محل ببيع بوزة، واكيد كان عبالي اكل بوزة، فهاي كيفك بدي بوزة اعمل معروف. تكرم عينك يا حلو. شو؟ بدك تذوق ال sample تبعي؟ هيدا جديد. لا ميرسي. ليك صوتك حلو، كأنه سامع صوتك من قبل. ايه ايه انا بنزل فيديوهات. تبعتيني الانستغرام تبعك. نعم؟ الانستغرام تبعك يا حلو، بدي اعمل لك follow. ايه ايه يلا خد. كثير حلو ال post تبعك. يا ربي انا شو عامل لك؟ بس مش مثل ما خلصنا وودوني على البيت. يلا بدكم شي؟ bye bye. يلا bye bye يا خيي bye. شو بك؟ يا زلمة شو صار اليوم؟ ماني قادر انسى هيك فشك علي. ايه ايه وهيك. يلا بدك شي؟ الله معك يا خيي. شو؟ ماشي بس كان بدي اقول لك انتبه على حالك. ولك بدي احرق سلاف. هاي بدي اشكر الكل يلي وصل لهون. هيدا الفيديو اخذ حوالي 120 ساعة. اذا فيكم تفقسوا هالفقسة الحلوة بصير في اعملكم فيديوهات اكثر، وبهالوقت احضروا هيدا الفيديو الثاني، انا اكيد رح يعجبكم.